عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم خفايا التاريخ الدرامي. حلقة اليوم عن شخصية مأساوية، اسمه جعيفران الموسوس. ده أبوه اسمه علي بن أصفر الأنباري من منطقة الأنبار في العراق، وكان من جنود الخلافة العباسية، وسكن بغداد، وسكن أيضا سامرة أو سر من رأى. وبعدين جعيفران هذا بلغ مبلغ الرجال، فأبوه منعه من دخول بيته والاختلاط بنسائه من الجواري. حاجة غريبة، قال له ما تخشش بيتي، خايف ان هو يكون بينه وبين النساء حاجة. طبعا ده معنى كده ان الأب ذاته موسوس وشكاك. فواحدة من جواريه ادعت ان جعيفران عاكسها أو تحرش بها. وطبعا الراجل بقى مصاب بالوسواس، فصدق الوشاية وارتاب فيها، وحتى يصل إلى نتيجة يستريح فيها ذهب إلى الحج واستشار هناك بعض الفقهاء، فما كان من ذلك الفقيه إلا أن أكد للأب وساوسه وشكوكه في ابنه جعيفران، واتهم الابن المظلوم في شرفه، وبل أفتاه بأن يطرد ابنه من البيت وأن يحرمه من الميراث حيا وميتا. وفعلا الأب رجع وموقن أن ابنه فعل هذا بجارية من جواريه، فطرد ابنه الشاب من سكنه ومنعه من أي مال يصل إليه منه. واتصل الأب بفقيه آخر يستفتيه في حيلة يستطيع إخراجه من الميراث. قال راح لواحد فقيه تاني قال له أعمل إيه عشان خاطر مش عايز الواد ده يورث مني حاجة. فالفقيه بقى في حاجة كانت موجودة في العصر ده اسمها فقه الحيل، إن إزاي تتحايل على الشرع. فالفقيه ده أفتى له بأن يوصي بكل أمواله إلى رجل، ويشترط على هذا الرجل أن يحرم الابن جعيفران من أي شيء. قال لك التوصي طبعا هذه الوصية باطلة، الوصية الوالدين والأقربين اللي هم الورثة، مش لأي حد غريب أو أي حتى حد من الأقارب ما يكونش من الأقربين. هناك فرق بين الأقربين والأقارب. الأقربين اللي هم أقرب الناس اللي هم بيرثوا، اللي هم الزوج أو الزوجة والأبناء والوالدين. ده اللي هو كما جاء كتب عليكم حضر أحدكم الموت وإن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف. هنا بقى طبعا ده كانت الشريعة السنية جات وقالت لا وصية لوارث. وبعدين حتى ممكن بقى توصي لأي واحد بعيد عنك ليس قريبا على الإطلاق. وده هذا الفقيه قال الراجل ده، قال له اعمل كل مالك اوصي به إلى واحد بعيد عنك، واشترط عليه ألا يعطي شيئا لابنك. وده اللي حدث. أفتى فقيه بأن يوصي بكل أمواله رجل، واشترط عليه أن يحرم الابن جعيفران من أي شيء. ومات الأب حسب تلك الوصية، وجاء جعيفران للجرع اللي هو معه كل الأموال ليأخذ حقه من الميراث، فمنعه الرجل. فذهب جعيفران إلى القاضي أبي يوسف اللي هو كان أشهر قاضي في هذا الوقت، وشكى له. فأمر أبو يوسف بإحضار ذلك الرجل الوصي. وفي مجلس الحكم سأل أبو يوسف جعيفران أن يأتي ببينة على نسبه وتركة أبيه. فقدم جعيفران الشهود الذين شهدوا على صحة نسبه وعلى ما تركه أبوه من أموال. وطلب يوسف من الوصي بينة على أن والد جعيفران قد أوصى له بتركته. فأحضر الوصي شهودا شهدوا على أن والد جعيفران احتال بالوصية على منع ابنه من الميراث.
لكن أبا يوسف لم يأخذ ببيانة الوصي، وأوشك على أن يحكم لجعيفران بحقه في ميراثه من أبيه. فالوصي قال لك: أريد أن أخلو بك يا فضيلة القاضي، ولا أقول لك سرا. فالقاضي رفض إلا أن يحضر جعيفران المجلس. يعني قال لك: مش لما تكلمنيش سرا، لازم يكون جعيفران موجود. فطلب الوصي بن القاضي مهلة إلى الغد ليقدم مستندا جديدا، فأمهله أبو يوسف إلى الغد. وسعى الوصي إلى أحد أصدقاء أبي يوسف وأعطاه رقعة أوصلها إلى أبي يوسف، وفيها اتهام لجعيفران بتلك التهمة الظالمة، أنه هو يعني زنى بزوجة أبيه أو جارية من جوار أبيه. فاستدعى أبو يوسف الوصي وطلب منه اليمين، فأقسم الوصي يمينا كاذبة يؤكد فيها اتهام جعيفران. فاقتنع أبو يوسف بهذا، وفي اليوم التالي كان موعد الحكم، فحكم أبو يوسف بحرمان جعيفران من ميراثه من أبيه. بكده جعيفران لم يفقد فقط ثروته، وإنما أصبح بحكم القاضي متهما في سمعته، وأنه فعل هذا وهو طبعا بريء. ففقد عقله، وأصبح تجيله نوبة من النوبات يغيب عن عقله ويتكلم بكلام، أي كلام، وساعات يعود إليه عقله. لكن الشيء الغريب إيه بقى؟ أنه كان يعني لم يكن شاعرا، لكن حين يغيب عن عقله يقول الشعر، ثم يفيق لا يتذكر ما قاله. ابن عثمان الكاتب يقول أنه أشرف على جعيفران من على سطح داره، وقد جاءت لجعيفران حالة الجنون المؤقت التي تنتابه، فسمعه ينطق شعرا. الحرمان من ثروة أبيه أنطقه شعرا يفيض بالحرمان من المال، وأنه فقد جاهه بعد أن فقد ماله وطعن في شرفه. لكن يعني أصبح شاعرا وأصبح مشهورا، لأن الشهرة في هذا الوقت كانت بتأتي للعلماء وللشعراء وللسلطان ومن هم حول السلطان. للأسف طبعا أن التاريخ لا يذكر إلا الظالمين أكابر المجرمين، وأحيانا يتعطف على بعض الضحايا من المظلومين، مثل حالة جعيفران الموسوس. شكرا أحبتي، ونلتقي في الحلقة القادمة.